السلام عليكم. راني هنايا في أنطاليا لجائزة العشاء. دخلت لهذا المسجد هذا، هذاك مصحف عندهم، هما كيف ما عندهمش مصاحف. كيف حبيت نطلع لك الإيمان كي ما كاش مصاحف، ما كاش وراهم. أول شيء، ثاني شيء باش كان واحد هنا، أنا كلش 10 ورانا اليوم week-end 10 بالإمام، هو تجا الإمام هالا week-end يا خو 10 عيبات. كاش حبيت راح يوصلنا ربي هنا. لا حول ولا قوة إلا بالله وإنا إليه راجعون. هنالك 1 2 3 4 5 6، استغفر الله، 7 6 8، رانا 8، الإمام 9. وصلت العشاء ومشي زعما. الله أكبر، الله أكبر.